سيما اختي. نعم. هو اللي يقصد دار كبيره. وربي يستر. ماك تعرف تو رمضان جاي. اي في بالي. وسيدي لي راجلي. اي. قال لي عندي نهار حماتي، نهار لوستي، اي. نهار سلفتي، نهار امي. شفت التشكيلة هذيك؟ اي. باش تتعاود لي. OK. انا المطلوب هوني حاجتي ب 30 recettes كهو. وانت اش تعاوني فيهم؟ لا تبارك الله، وسامحني ادخل تفرج في الانستغرام تلقى الروسيتات الريلات الدنيا محروبه، حط شوية جيمات، راه نتبع فيك راه ماكش تحط لي في حتى j'aime. ماك تعرفني انا يا لبسه يا مار ماكله أي. ودماغ مش برشا. الحاصل انا عندي ليك فكرة، نجيب دالي وشكون فما حماتي سلفتي لوستي اليوم، ونجي نشق فطري حذاك نزيدك زيادة. شفت بعد ما نكملوا ما تحيرش، احنا نغسلوا لك المعون. والله ما عندي حتى مشكلة مع الماعون، عندي lave-vaisselle الجي نبدا قاعدة نعمل هكا ننزل على l'application يتغسل الماعون كان كعلي. باهي توريني recette. نوريك recette وعندي حل. ال recette هذيك طيبها كل يوم كل يوم، هاكا انت تنجم تبدل مرة دجاج مرة لحم، دجاج لحم دجاج لحم، فات الحكاية. شنو هو معناها اليوم نواصر وغدوه نواصر واللي بعد نواصر باش يعيش لي على حاجة برك؟ ليه ما تعرفوش راهو هروقي مروقي يموت على الشمخ. هيا يقوم قوم، مش رديتو دالي به، قوم تعلم ساعة نواصر. Coucou، اليوم باش نعلمكم الطيب ونواصر. يا اخي سامحني فاش تعمل انت؟ بالدجاج ولا باللحم؟ يا بنتي ما تجيش وما اللحم، انت جيت تتعلم ولا باش تعلم؟ هاي بربي ركز، بربي بالحق ركز. انا انستغرام تاعك ركز الساعة قبل ما يجيك الوحش المروقي المخموخي ولا سميتو انت راجلك. شمخ. شمخ هذاك هو. باهي للنواصر باش تستحق النواصر. باهي. علاش عندك برشا حوايج؟ يا بنتي ركز هوني، باش تستحق الهريسه والطماطم والدجاج وملح وحمص. تحب الحمص ولا؟ نحط بزيت حمص يبنن راه، وسفناريا وبصل وفلفل وبطاطا. يا بنتي باش نطيبوها عليه هكا الطبلبيس. حاضره ولا؟ حاضر. اول حاجة اش باش نعملو؟ شنو؟ باش نبثبثو نواصر بالزيت. باش تبثبثها انت، تحط الزيت باش من بعد كي تبدا تتفور ما تلصقش في بعضها. OK. بثبث. بثبث هاي. بثبث بالكدا. شنيا هذه بزوز صوابع؟ صحيت. باهي تبثبيت. باهي طيارة. صحيتك والله. بثبثها قديمة انا. هاك عاملة مجهود. باهي نحضروا الصوص توا. سهل برشا، شفتوا اللي هوني الكل à part الخضرة باش نحطوه مع بعضه ونفوحوه، خليوه يتقلى يتقلى يتقلى، بعد نمرقوه ونحطوا نواصر من وقتها فوق. تطيب؟ شوي صعبين في التطيب. باهي. ومن بعد نحطوا النواصر وتكمل تتفور، ومن بعد نسقيوها نحطوها في الفرن وتطيب. شوي. وتطيب، اي وتطيب. هاي هاي عندك الجو هذاك. اغزره ركز، تحطش برشا طماطم باش ما تجيكش مطمطمه. ولا هريسه. الثومك حط شوية كان تحبي يفوح. هات عليك. هات الدجاج. مركزه ما ماني نعرفك من بعد. لا تنسى لا لا كل لا شيء. لا لا. حطوا الدجاج، تحط برشا رند. 17 مش كعبة مشكلة. رند. يفوح. الحمص رد بالك تنسى الحمص، حطوه من الاول باش يطيب. باهي. والنواصر. نواصر غادي مش قلت في الكسكاس النواصر. باهي. باش نفوحوا. ركز، شو اسمهم هذوما؟ فلفل وطماطم. فلفل وطماطم. فلفل وقرقر. بالحق. يا ربي سيدي. فلفل احمر. يحب الحار دالي؟ لا. ما يحبش الحار، ما نزيدوش. صحيح بعد ما حرحرتها. شي مش برشا هذيك، ماهوش حار. باهي باش نزيدو. sûr تعرف طيب. نخليك تو كي تجي عنا من غير دبارة، حالتك حليلة. شوية فلفل أكحل، تحطش برشا مش باهي الكرشورة. اي. والجير. اي والله لا هو باهي. والدجاج ديما تحط معاه الكروية. باهي. تهبط النواصر. Juste مازالوا 29 recettes. فما حتى مشكلة، توا نطيب لك 29 recettes، خبيهم في الفريجيدير، من بعد juste سخنهم وكهو. يقرصولي. ما يقرصولكش، فريجيدير تخليه فريشكا الماكلة على الاخر. المهم انت تو ما عادش تجيني الكوجينتي، اغزر الدنيا. دالي جاي. المروقية. انا طيبتها. سقيا مليحة. اي ذوق قلي. شكون طيبها؟ والله لاني انا، هيا كله جرايرها تحب توقعني بيني وبين راجلي، وهي شدتني علمني اجا وريني كيفاش نطيب، قالت لي نعمل لك، قلت لها اجا نوريك. علاش عملت؟ كي ملا بنا. تشاو. Life is good.